لاباس؟ Ça va؟ لاباس؟ هاي شنو تو؟ قريب تكملوا؟ مازال. ها؟ مازال شوي. انا كلمت محسن امس، فهمتني؟ ها؟ كانت فهمتني؟ لما كانت عنده مشكلة في الواحد في ال paiement هكا ولا انا تحلت المشكله، تو نحب accélération. انا تو جيت قداش مرة لهنا، فهمتني؟ وقلت لهم نحبوا، فهمتني، القفازه معناها في الصيف يعوموا لهنا. تو الصيف قداش مازال؟ احنا في جويليا و août و septembre يصير ندخلوه في الصيف. انا كانك عليا عايم لهنا حتى في الشتاء، ما عنديش مشكل، فهمتني؟ انا نحب القفازه يعوموا حتى اخر الصيف يعوموا لهنا. انا مش نزيد نتكلم، نتكلم التجهيز يلزم معناها renforcer l'équipe، فهمتني؟ ها؟ حتى تو bon اللي قاعد نشوف فيه l'équipe مش برشا، ها؟ خير من الشهر اللي فات كانت en veilleuse، ها؟ اما il faut renforcer l'équipe، هذا ما عادش في برشا خدمه. لا، juste كان criblage direct. معناتها اللي بيفيد خدمتوه. ايه، بيفيد خدمتوه. انت في ال tranche الثاني؟ ال tranche الثاني. ال clôture، عندكم clôture ولا؟ ثم clôture. ها، موجودة ال clôture في القسم الاول؟ ثم clôture normalement في الثاني. ها؟ clôture ضروري اللي كانوا حاطينه في الفصل الثاني، مش vestiaire، عامل vestiaire ما عندك clôture، خاطر من غير clôture ما تنجمش تستغلوا، فهمتني؟ ويجيك العباد جاتور يترافع يقول لك ما كيفاش تراقب، ها؟ donc لازم clôture، يشوفوا ال budget نتاع ال clôture قداش وندخلوها، فهمتي، ولا نجموا حتى في اذا موجوده، sinon نحو vestiaire. يعني نعملوا transformation في ال programme fonctionnel باش ندخلوا ال clôture، ولا اذا كان ثم possibilité، خاطر احنا عندنا القسم الثاني باش ندخلوه في مثلا في، ها، نعملوا جزئيا ندخلوا ال clôture ومن بعد نكملوا البقية على العام الجديد، ها، على.